صافي. واش الدراري مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم جينا عند ميلازيم اوتو. انا نخلي لكم لي فيديو الطوموبيلات ديالهم في الديسكريبسيون، ونخلي لكم الانستغرام ديالهم هنايا لتحت. بيان سور اللي ما كيعرفنيش، معكم عمر باسوني لوطوموبيل. الى عجبتكم الفيديو خليو لايك، قبل ما تبداو الفيديو خليو لايك، تابوناو اي بارطاجيو مع صحابكم. اليوم معنا هذا الفيكول، معنا الاودي كو 3 اس لاين. المهم الدراري اليوم معنا هاد لا كو 3 اس لاين، هادي بيان سور امبورتي نوف. غتلقاو عند ميلازيم اوتو، نخلي لكم الانستغرام ديالهم هنايا في لا ديسكريبسيون. وهنايا دو بروفيل تتبان لينا هاد لا كالوندر هادي اللي كبيره. بيان سور اودي ولاو تيديروا في هاد لي فواتور جداد بحال ا 3 كو 3 اي تو. لي في هذا نيدا باي بيان سور، هذا il est plus amélioré. وبيان سور فيها لو باك نوار هو لو شادو لاين عند اودي. هنايا ديكرومي، غير اللوغو اللي ماشي ديكرومي. فوالا هنايا تيبانوا لينا هاد لي زونطري دير فيك. هنايا بيان سور هنا نورمالمون تيكون لو كروم، نورمالمون تيكون لو كروم هذا اون نوار. هنايا بيان سور فيها لو لين اسيست هو هذا. هنايا عاوتاني تيبانوا لينا هاد لي فو هادو ماتريكس ليد بيان سور ادابتاتيف، وفيها واحد لا سيناتور لومينوز هنا زوينه. سورتو انا غادي نحلها، راه تكونوا شفتوها في لا سينيماتيك. لو كلينيوطون بحال اللي في الا 3. فوالا هنايا عاوتاني دو 3 كار افون تيبانوا لينا هاد لي جونط هادو 20 بوس ان الومنيوم. في هاد لي ديسك هادو اون اسي فونتيلي. فوالا هنا كاين لومبليم اس لاين. وبيان سور قلت لكم فيها لو باك نوي، ها هو لو شادو لاين عند اودي. هنايا بيان سور دي كرومي. بيان سور هادي elle est full option de sa gamme. بيان سور هادي سي اون اودي كيو 3 اس لاين سبورت باك، ماشي لا نورمال. فوالا هنايا تيبانوا لينا هاد لي فو هادو فول لاد، بيان سور فيهم حتى هما لو كلينيوطون ديناميك. فوالا هنايا عاوتاني اللور تيبان لينا هاد لو ديفوزور حتى هو ديكرومي. نورمالمون هادشي تيكون بالكروم ديكرومي. فريمون طونوبيل عجباتني، واعره سورتو بور soit pour la famille soit pour les jeunes حتى هما 20 ans 25 ans. زعما فريمون واعره بزاف، سورتو فهاد لا كونفيغ هادي فول بلاك. فوالا هنايا نورمالمون تيكون هذاك 35 تي دي بيان سور الي ديسيكلي. بيان سور لي جونط اللور نفس لي بوز ديال القدام ونفس لا لارجور. وبيان سور فيها لي فيتر تانتي، فوالا هادو اوباك. وهنايا في الجناب حتى هما تانتي. فريمون ما كتبان حتى شي حاجه، غير هنايا في لا كاميرا كتبان لكم، مي على لو نو ما تيبان والو. ندوزو دابا للانتيريور. فوالا هنايا بوغ لا غارنيتور دو بورت، بيان سور لا ميم غارنيتور دو بورتي في الا 3. فريمون دي ماتيريو كي سون با مال مزيانين. هنايا تيبان لينا هاد الالومنيوم هنا، بيان سور فيه هاد لا ليد دامبيونس، فيه لي لوميير دامبيونس. بيان سور تيتبدلوا من الداخل، غنوريكم من بعد. هنايا فيها هاد لابوانيه هادي بالمقلوب بحال اللي وريتكم في لا 3. فريمون سي لا ميم كونفيغ كو لا 3، غير هادي الي اون اس يو في والاخرى صغيره. هنايا عندنا لو كوير سور بيكو روج. هنايا بيان سور لي زوفرتور دو فونيتر فيهم هاد اللعيبه هادي اون الومنيوم. بيان سور فيها لي ريترو راباتابل الكتريكمون و دي جيفرون. وهنايا عندنا لو كوفر، البوطون ديال الكوفر الكتريك. وهنايا عندنا هاد لو سوي دو بورت اس، حتى هادي بيان سور سي اون اس لاين، هذا تيشعل. وهنايا كاين هاد البولا هادي بيان سور. هاد لوبسيون عند اودي راه هنايا في المغرب سولت عليها باش نديرها في اودي عندي.
ساويه 2000 درهم تقريبا. نطلعوا دابا لداخل. فوالا هنايا لداخل تيبان لينا هاد لو فولون هذا فول كوير. هنا عندنا الكوير بيرفوري سور بيكو روج. بيان سور نفس الفولون ديال الاوروس ديال كيويت، زعما فريمون يبرين لو ميم فولون. هنايا عندنا هاد لومبليم هذا اس لاين. بيان سور هادشي كامل اون الومنيوم. فريمون الفولون كتحس براسك صايب طوموبيل او دو غام. هنايا عندنا هاد لي باليت هادو وفولون. هنايا بيان سور عندنا هاد لو ديجيتال كوكبيت انا نوريكم من بعد. وهنايا عندنا هاد ليكرون هذا 10 بوس هو بيان سور رياكتيف مزيان بون كاليتي. هنا عندنا هاد لو نوار لاكي. فريمون طوموبيل واعره عجبتني بزاف. هنا عندنا هاد لو توا هذا اون فول تيسو نوار. هادو هاد البارسولي اون كوير نوار. بيان سور تيشعل فيها الضو هنا. فيها بيان سور لو توا اوفرون وفيها داك لو ستور انا نوريكم من بعد. فيها هاد لي ليزوز هادو اون ليد. فريمون طوموبيل زعما كامله مكموله عامره اوبسيون مخيره سورتو بور المدينه. حتى هي مزيانه ما كتكونسوميش بزاف. سورتو فيها 2 لتر 150 شوفو. طوموبيل ما كتكونسوميش بزاف مازوت. فريمون واعره. سورتو هنايا عاوتاني هاد لي ماتيريو الومنيوم نوار لاكي هادو تاكتيل. ما عرفتش شنو نوريكم اخر حيت الطوموبيل عامره اوبسيون. هنا عندنا هاد لاكليم هادي بيزون اوتوماتيك فيها بيان سور لي سياج شوفون. هنا عندنا لو بوطون ستار ستوب ولاو تيديروا فيه هاد لو فون هذا اون نوار بحال لا كولور ديال لا فواتور اون نوار. هنا كاين لو درايف سيليكت باش تختار لي مود كونفور ايكو انديفيدوال. هنا لو اس بي اوف ستار ستوب بارك اسيست. بيان سور فيها لا شارج بار اندكسيون وفيها لي دو بور. هنايا دو بور تيب سي. فيها هاد لو لوفيي دو فيتاس هذا كلاسيك تيكون كان في لي كو 3 قدام كان كاين في لي ا 3 القدام بحال اللي عندي. بيان سور كوير سور بيكو روج. هنا كوير بيرفوري نوار لاكي الومنيوم. فريمون طوموبيل فريمون واعره. فيها هنايا الفرامه الكتريك اوتو هولد لي بورت غوبلي. هنايا لا كودوار سونترال كوير سور بيكو روج فيد بوش. لي سياج هنايا اعراض بزاف فيهم كوير سور بيكو روج. فيهم هذا الموتيف جديد ولاو تيديروه. وهنايا في الجناب الكونتار سور بيكو روج حتى هو. ولي سياج اي سون فريمون كونفورطابل زعما ديال الطريق. بيان سور الكتريك ريغلابل الكتريكمون. زعما ما عندي ما نقول. طوموبيل واعره. انا نشعل لكم الالكترونيك دابا. فوالا اون فوا كنديروا لو كونتاكت لي ريترو تيتحلوا. وهنايا هاد ليكرون هذا تيشعل لو فيرتوال كوكبيت. فيه لو كونتور واصل حتى ل 280 مي هاد لي فواتور تيكونوا بريدي ما تيوصلوش ل 280 حدهم 220 230 ماكسيموم. هنا كاين هاد ليكرون هذا تاكتيل بيان سور تري رياكتيف دو بون كاليتي. الا لاحظتوا هو اللي كنا شفنا في لا لامبورغيني اوروس وفي لا A3 فريمون لي ميم فونكسيوناليتي لا ميم كاليتي ديال لابوي فريمون واعر. اي بيان سور هنا عندنا هاد لا كليم هاهي فوالا الي ديجيتال. فريمون طوموبيل واعره. المهم اللي بغى شي انفورماسيون انا نخلي لكم الانستغرام ديال ميليزيم اوتو هنايا. تواصلوا معاهم راه حاطين نيميرو التليفون ديالهم. فوالا هذا هو الفيرتوال كوكبيت. فوالا تتبدل لي فو. هنا تيبان لك لو تليفون. بيان سور هذا هو لو لين اسيست اللي غادي يسولوني شنو هو. هذا هو لو لين اسيست. فوالا بيان سور لا فواتور الي اون مود كونفور. ها هي كتبينها هنا. ها هي هنا نطفيو لا كليم الي اون مود كونفور. احنا نديماريوها. نديمارينا الطوموبيل. بيان سور راه تيبقى ان ديازل ما فيه لا صوت لا والو. حنا نبدلو لي مود. فوالا فيه المود اوف رود
efficiency هو économique, confort, automatique و dynamique. Bien sûr le mode dynamique شنو غيكون الفرق هو غير الموتور غيولي يطلع في لي تور بزاف 4000 تور حدو 4000 تور مي الصوت ماشي يتبدلش لي شابمون ما فيه لا كلابي لا والو. بيان سور هادي سي اون ديازل راه سي نورمال. وهنايا تيبان لكم هاد لي لوميير دامبيونس فوالا هما واصلين حتى لهنا بلو بلو. انا نوريكم كيفاش كيبدلوه. فوالا الدراري بيان سور هاد لو كونتور هذا الي كلاسيك ويمكن لينا نبدلو لي كونتور. فوالا كاين لو مود سبور، فوالا هذا سبور وهذا ديناميك. فريمون واعر ميسحابليش انا يمكن لك تبدل ليكرون ديال الفيرتوال كوكبيت. فوالا الدراري ها هو اللور. اي بيان سور لا غارنيتور دو بورت سي لا ميم قدام، وهنا لي سياج اللور حتى هما لي ميم بيان سور فول كوير سور بيكو روج. بيان سور هنا كاين هاد لا كودوار سونترال فيه لي بورت غوبلي. فريمون طونوبيل واعره. هنا واصله لا فونتيلاسيون ديال لا كليم. لي سياج من اللور واعرين. ندوزو دابا للكوفر. بيان سور سي ان كوفر الكتريك. ها هو ليسباس ديال 380 لتر. ها هو كبير بزاف لو كوفر. فريمون ديرو فيه اللي بغيتو تسافرو بيه ديرو اللي بغيتو. هنا بيان سور تيجي بهادشي ديال اودي من المانيا حتى هادي بيان سور امبورتي نوف. لي طابي ديالها سور بيكو روج وكلشي. هنايا بيان سور الومنيوم. فريمون طوموبيل واعره بزاف. المهم الدراري اليوم كانت معنا هاد الاودي كو 3 اس لاين 2 لتر تي دي. بيان سور سي ان 4 سيلان. فريمون طوموبيل واعره. هي من لي فواتور لي بريفيري عندي. بيان سور لا كونفيغ واعره فول بلاك بهاد لي جونط هادو فول بلاك بوليكروم. فريمون واعره. انا نخلي لكم لي كوردوني ديال ميليزين اوتو هنا لتحت. و بيان سور خليو لايك تابوناو بارطاجيو مع صحابكم. راه جاي الحديث ناضي بزاف. نخليكم على القرص في انستغرام. انا نخلي لكم الانستغرام ديالي هنا لتحت هو اللي كنكون فيه بلوز اكتيف. هنا فين كنقول لكم تهلاو.